مولاي صل وسلم دائما. محمد نبينا بنور هدينا، من مكة حبيبي نور سطاع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي لو ماشي يشفع له في مماته. يا إمامنا يا أمين، يا سند للمسلمين، يا حبيبي يا محمد يا ابن عبد الله. تمت الرسالة تمام والحبيب مسك الختام، طول حياتي في صلاتي بدعي صلي وراه.